عاودنا رجعنا للجيجل ونروحوا لواحد الواد هنايا ونطلعوا معاه حتى للغابه الفوق. وكاينه واحد المنطقه بزاف شابه اللي جايه في التازه، وراني بك نستنى في هذا الانسان يفطن. مازال راقد، غير يفطن ونديروا فيها واحد الحمله. ها هذاك الجبل اللي مقابلني، وكاين هذاك الفوق اللي فيه الشتاء، نطلعوا ليهم. تحبس لك شويه الشتاء هكذا نطلعوا ليه، نطلعوا حتى لهذاك الجبل اللي فوق اللي مورايا الفوق، ونروح حتى الواد ونطلعوا معاه. الانسان نشوفوه لا ناض ولا مازال، او كاين شخور داك حبس الشخير وقينا نحسب الكاميرا ولا مش راقد. بصح بيمو بدلنا خويا اسمع بصح شوف تتقهوى هنا في منظر كيما هذا. شوف واش يقابلك المنظر. شوف وهكذا وصلنا للمضرب. تبعني ما تبعهاش. اسمع بس كرامات اللي يطيحوا في الماء برك وهذا اللي نعطيك الماء ديالك جاي باش تفني غادي فيها بالوا. انا معليش قلت لك انا نمشي فينا معليش. لا معليش.
غادي ما تبعدوش بزاف باش لا فوتو تجي شابه. معليش تفاصيل يا اخي ويبان. على درواج. هنا بصح كيما يقولوا تطلي هنا بزاف هذه. على بالك وين؟ كانت الشتاء. ماشي لا. اسمع انت روح من تما وحنا نتلاقاو الفوق هكذا. اطلع من تما. هذا واش الفطور هذا واش جبتوا هنا الفطور؟ جبنا بيض كاشير فرماج ملح مقروع. بس احنا نشوفوا اسود هكذا. علاه ما بانتلكش هذه انت هنايا ها روح. شحال كاين طيب. شوف هذه هنايا تقدر تمشي منها. ها نروحوا نصوروا هذاك المضرب هذاك اللي راك تشجر هذاك تما دار يديرها تما تاع عاشور. وانت عبد الملك وين نديروها تما؟ يا فاطمه. واش رايك نديروا هنا لاطون؟ شوف عاشور مليحه. يا روح ديرها. عندها دو زاكسي، عندها منا ومنا. عندها من تما وعندها من هنايا. بيقوا شغل نسكنوا في رومبو. يا ديرها. مليحه عاشور. يا خويا هضر معنا عاشور خويا مليحه ولا غير صح؟ نديروها تما مليحه. يا دير. نديروا له واحد تايم وايت لاطون كي يكونوا نديروا فيها. ما تجيش شابه تجي مزروبه. بصح راح باش نجي نحطو طول. اسمعني هنا دوكا كي راح نديروها راح تطول نحطو لاطون الاخر راح تاخذ الوقت. شوف نحطها هي. اسمع هذا هو المضرب. ديروا هنا لاطون. اوكي وين راك؟ صعيبه شويه الغابه لازم لك جيد وحنا جبنا معنا جيد. الجيد تلقاوه هنا في ولايه الجيجه. عندكم 300 في نص النهار يجي يحوس بكم الغابه. تكون مع الاخوان. لا لازم تخش لازم تدخل القناه تاعي وتدخل هكذاك ولازم تدخل باللي مع والله لازم تكون ابوني وتدخل دو لابار تاع القناه تاع عبد الملك سنة. فهمتني باش يجي معك الكيد يلحقك لهذا المضرب. هاو الكيد اصبر. والكيد هاو الكيد لحقنا عنده الكيد اللي لحقنا حتى لهذه المنطقه. اسمح لي شوف خدمتك كونفونابلومون. جيتنا من هيك دورتنا لهنا مازال ما لقيناش بلاصه وين نحطوا لاطون. هنايا يا جماعه والله غير صدقوني هاي بلاصه تاع لاطون تحطها هذيك. هاي والله غير هاي تحطها هكذا. هاي منا اسمع هاي لك طريق. عملك ليك مازالوا ما جاوش. رانا نحوسوا نديروا الخيمه تاعنا نحطوا الخيمه باش نستراحوا شويه باش نباتوا. راك تشوفوا المضرب بزاف شباب. البلاصه اللي تروح لها تعجبك.
زيد 10. ايوه ماشي داك ماشي بشويه مع الحيط الريف الريف هكاك بدا يفردي بدا ايوا وتعلم هكذا نشدو مليح نشدو مليح لا طونط باش ما مسك فينا. اي والله عندنا الكرايه اليوم 4. امشي مع هذاك الريف اي والله هاكداك وسنه وري له يتعلم كيما انا نخدم في الصحراء. فات ما نشوف ها خلاص ما يهمش راك عرفت. هبط لتحت. هيديك هذا واش من هاد تعود يا سنه. هما كاينين. هيا خلاص هادو عندك نخدمهم بلي بروش. يروح شابين كذا تاع البيطون. ايه طوال 120. هيا خلاص قمنا المسكن. بدا تطيح الماء. بات يا خويا. خلاص عاشور تسبق فينا. خلاص اسمع حبس القادم هذيك شديروها وساده ولا بيزا؟ دبر راسيكم. نضرب فيها بالداله. عياونا الناس هادو اخويا ما يحبوا يرقدوا ما يحبوا يخدموا هادو ماشي تاع يباتوا في الغابه هادو. كنت محب يرقد كل حاجه ترجعونا للزيرو. علاش؟ ما صورناش معكم دقيقه. اصلا نعاودوا المهم كان معكم عبد الملك سنة مصور هاوي، وعادل الديك الزندة، وعاشور القيد. في الأخير نهدي لكم زوج صورات التقيتهم في هذه الغابة. ما تنساوش إلى عجبكم بارطاجيو وشاركوا في القناة. مع السلامة.